النعجه يلاه تزادت صح والبوله ما كتبولاش، كتبقى تعصر. علاش كتبول؟ والخلايا كتخرى من السيمانة للسيمانه. واش نقول ما كتنوضش. وصافي اصاحبي، خلينا الهضرة نبداو نطيحوا في الهضرة عليك اصاحبي. خليني نقول لك الله يشافيك، راه حنا صيفطنا لك الصباح 5 المليون، راك تشرب الدواء حتى كتسطى. انت مريض بالسرطان، دوات معايا مو قالت لي ولدي مريض، 5 المليون عطيتها ليه باش يداوو. دابا طلع من يشرب الماحيه بدا يسب فيا ثاني. شهدوا عليها عباد الله، قولوا له السيد فرقني. على الله، على الله، قولوا له 5 المليون عطيتها ليه لمو باش تداوي. هو دابا سكر على الرقابة يبدا يسب. مالك شوف اخبارك. انا 5 المليون الدرهم، انا تنسالك 9.5 المليون مازال ما عطاني منها 100,000 ريال. انا كنسالك 9 تصرفيقات. عاد بزاف عليك. 9 مليون انت ما جمعتيها، ما تجمعهاش في 2999 عام، بقى باغي تضربها. انت اش كتسالني؟ راه حتى الدولة كتسالك. عطيتي فلوسو. خليك من هذا البوندي هذا، خليك من هذا البوندي هذا. واش هذا مريض ما قال لي والو غير. انا قال لي راه كيتسالك 10 المليون، هادشي اللي قال لي. لا قال هذا الكتاب ديالو المسخ، كتب فيه ما بغى. اما هو راه مريض، انا راه واقف معاه، راه انا اللي خلصت ليه العملية، راه كان خارج ليه العظومه من هنا من صدره. راه انا كندوي مع مو، ما كندويش مع مو اللي كنعطيها باش تداوي وتاخذ لي هذوك مضادر 2500 درهم. انا صيفط لي باش شراو. هو كيسكر الصباح كيقول لي اسمح لي وكذا، راه كنت شارب، كيشرب الماحيه، وكان كيسكر كيشرب الماحيه 3 الرابعات. انا ما عمرني درت ما عمرني. والله واعر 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 واعر، سكير سكير سكير، كيضرب الماحيه وكيمشي للبار يشرب 5 البيرات. لا ما كيشربش اللبن حيت مريض، مانعو عليه الطبيب، ولكن الماحيه كيشربها، الماحيه كيشربها. داير لا هو شوية عنكروزي، شوية عنكوليزي. اليوم كنعرف شي حاجة عليك اللي زعما قلت لي زعما راك كتصلي وما عندكش مع هادشي. يلاه قلتي لي ذاك النهار كيفاش الماحيه؟ كيصلي الفلوس. اي واحد عنده الفلوس كيمشي كيبقى يتلحس عليه ويمشي يبقى دوك العباده ديال الفلوس. هذا مع الدريريه زوينة اللي طالعه معنا مسكينه، والله بحال راه خارجه من شي كليه في بريطانيا. كي دايرة اختي تيهس؟ لاباس، وانت؟ كي جاك الشاب العربي؟ لاباس عليه. راه نايضه لي حبوبه في راسو قريب يموتوا فيه السرطان. انا مو ما باغاش تقولها لي، قالتها لي الصباح. لا قالتها لي مو الصباح، راه قريب يموت، راه باقي ليه شي 25 يوم. علاش هادشي كنخليه يعايرني؟ الله يحفظ الله. دريوش نهار جا عندي للدار، جابات عندي هنا في الدار، راه بان لي فوق ناموسيه. نصاحبو راجل عطيتو ناموسيتي بان فيها عمرها كاع بول، كاع بول، وفاق تقيه المروره. ندير هو مسكين ماشي ديال الجماعة، هو ديال بقى تما في خنادق، يحل الباب ديال الحديد يخرج يتقيا تما حدا الماعز وداك الشيء ويرجع ينعس يشرب الماحيه. هبطوا الدريه تخليوني مني اللي عندي معاه واحد الحساب من 1999 وانا محلف عليه. هبطوا وراك نتوما كلكم زوينين. نهضروا في الموضوع ديالنا. وايلي انت باغا تهضري مع دابا انت مصيبة، باغا تهضري مع ناتشو مخليه كريستيانو، كيفاش باغا تمرقني انت ما باغاش تهضري؟ نصارفي، تقدري تنصارفي دابا. غنخليكم من بعد، وحقاش باغي خاصو يشرح لي واحد الحوايج. يلا راه هو ما مشروحش، راه ما مشروحش، راه تحطيه في مشرحه يقول لك هذا راه ما بقى يشرح لك، اش عنده ما يشرح، راه هو خاصو يشرحوه. يلا خليكم، بسلامه عليكم كلكم. غنشوفوا هاد الدريه مسكينه دري واش حتى شاب العربي. تبت راسك شوية اخويا، راه واخا تسكر الصباح هاد الصحة غتندم. ما تبقاش اصاحبي تشرب الماحيه اصاحبي، تبت. دابا انا تنشوف شي ماحيه. عندنا الدليله، عندنا السيدي ديالك. قلت لهم العربي كل كفته على شي بنت، انا غادي ندير داك الشيء. الشاب العربي كانت عندك النمرة ديالي، كنت نعتبرك صديق، وشو بعدا ودنيك راه راجعين للور ياك. كانت عندي نمره كنت عاطيها لك حتى لراسك، ما عاطيش البوز وما عاطيش شحال من واحد، وعاطيها لك وما عاطيش للدريات وعاطيها لك حتى نتي بديتي في اخبارك هذيك فيها فصل التجارة في ارقام، في هواتف، في ارقام مواطنين. بديتي كتقول لها هادي باغي نمرة الياس هادي 500 درهم ما عندكش، وفي الليل دوزي نديرو شي حاجة، وهما كيصوروك وانت كتبقى دير وبليماره فاش كتجيب وكديرها ها رجلك كيديروها بحال الكلب، رجلك كيطلعوها وليدك كيطلعوها وكطيح على ظهرك. ولا راه حنا شفنا فيديوهات اخويا الشاب العربي ماشي كنقصوا منك. صوب لك اودي الكلب. شنو الناموسيه ديال الافلام ديال اليومات البسطاويه. راك عزيز والله الا راك عزيز الشاب العربي، كنبغي نشد فيك ونضحك انا وياك. شكون الدريه اللي طلعت هادي في ال supermarché؟ كتعرفها دريوشه؟ انت اللي طلعتها. لا والله ما طلعت حد انا بالرب. شوف انت يكون من عندك. لا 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 لا، انا ما نقولش لا على شي حاجة خاوية اختي. السلام عليكم. انت واش من عندي ولا من عندي؟ من عندك اخويا. تقدري تنصرفي. دابا راه بغيتي ما عرفتش كيفاش ندير. ما عندناش مشكل داك الشيء، حاولي تعلمي. راه فيا دابا ما نقول لك منين، ولكن خاصك تعلمي. لا غير تعلمي يا بنتي. لا غادا تطفي التليفون، غتطفي التليفون وتعاودي تشعليه. لا قول لي كيفاش نزل. راه قلت لك غتطفي التليفون وتعاودي تشعليه، غتطفي التليفون وتعاودي تشعليه، غتنزلي. طفي التليفون غتنزلي. طفي التليفون اختي، راه دابا انا غنطفيه. طفي التليفون اختي غتلقاي راسك نزلتي ولا حيدي connexion. يلاه اختي سيري نزلي الفريت تقاده، سيري نزلي اختي، سيري اختي، خلينا باغي نديروها في خبيزه. اختي ما حملتينيش، راها فريته باغي نديروها في خبيزه اختي ما حملتيناش. سيري هبطات. لا اله ما تكونش هكذا صاحبي، ما تكونش هكذا مع الناس. لا لا لا، راه كليت خبز وفريته ما عرفتش ما والو، باغي تقلب عليا الناس بحال عبد الله من الحبس. لا دابا وانت مشيتي غتجيب لنا عادي، اهبي لنا اهبي لنا اهبي لنا. زعما ما تعطينيش راس خايب. شمن الرزق في الرزوقه. دابا بالرجل الله يخليك خالتي ليلى. امين يا ربي. غادي نطلع نشكي، غادي نطلع نشكي لك. وصلت 9 المليون ونص. قلت لي دينا الكاس ديالك. ساليتي؟ انا عطيني ديالي. شنو هو 9 مليون؟ صافي نديرو شي وقيته ونشوف كيديرو نطير. عطيني ديالي مسخوط، غادي نمشي نديكلاري بك والله ما عملتش خرج. سير déclarer، سير déclarer غدا، سير déclarer. لا تصنعني بالمحامين اللي عندك هما. الله يحفظك، الله يحفظك، سير déclarer، الله يرحم الوالدين. شو دابا هو خاص عطينا صاحبي، تعامل معنا، عطينا رزقنا صاحبي. مقودة علينا، عطينا رزقنا، عطيني غير اللي تنساوي. انت مقودة عليك، نعم كان عندك، تسمعني والله ما عندي. عطيني غير ديال اخويا، واش ما فيكش النفس؟ والله ما فيا النفس، بارد الكتاف. انا مشيت لفرنسا وجيت. الله يسهل عليك، الله يجعلك ما تمشي حتى لميريكان. عطيني غير ديال اخويا. الله يجعل لي ما مشيت لجهنم. لا انت جهنم منك. عطيني غير ديالي. ودابا انت المشكلة تنسالك انا رزق 9 ونص عطيتيني 100. علاش؟ حيت خفتي من البوليس. ملي قلت عندي ال dossier médical ديال. انا ما كنخافش من البوليس، انا كنحترمهم، عزيزين عليا، ما كنخافش منهم. شوف داك التبهليل ديالك راه عندي الفيديو. ما كنخافش انا والله، ما كنخاف من البوليس، كنحترمهم، ما كنحترمهم. عندي واحد الفيديو ديالك. انا كنخاف من ال gendarmes، انا كنخاف من ال gendarmes، هما اللي عزازين عليا كنخاف منهم. اما البوليس كنحترمهم، ولكن باش يقول لي نقلبك عندك جوال كنقول لي قلبني الشيف، ما كيلقاش كنقول لي اسمح لي الشيف شكرا وكنمشي، كنحترم. اما الاخرين كنشوفو كنبدا نقفقف. حيت شحال هادي كنت كنجيب الكيف 2009، كنت كنجيب الكيف من حد ولاد فرنسا الجديدة، وكنبقى نتلاقى مع ال gendarmes وبقات راكبه فيا ديك الخوف، هذيك الفوبيا بقات فيا. دابا انت مع بلان الماحيه. دابا من الاخر الا عطيتيني 9 المليون ونص ديالي انت غنحويك. لا دابا عطيتيني 209 المليون ونص ديالي. ما تسالي ما نسالك. لا 200 عطيتيها لي انت. 200 انا عطيك 9. شوف انا عطيك 9 تبقى تسالني نص مليون لا بغيتي، ولا ما بغيتيش خليها لخوك ديك نص مليون. غادي تزول منها 40000 ريال اللي صيفطت لي ديال الدواء، درتي بيا ال buzz امام الناس 40 مليون. درت بك ال buzz انت بيلي ايليش، درت بك ال buzz انت يا دونالد ترامب. اش من buzz؟ انت راه ماشي buzz، انت راه بازلك باقي عايش بهاد السم اللي فيك وهاد الامراض كاملة اللي فيك، وباقي راه بازلك انت ماشي buzz. وما تبقاش تمرقن بيا الشاب العربي وعرف راسك اصاحبي. انت واش انت ما كتعرفش زيدان؟ بالسيف ما كيحترمنيش، ما كيعرفش زيدان وبيكي. هذا راه عايش هبيل، هذا ما فاهم والو. واخا ما عندكش الصحة. الله يعطيك العافية، الله يعطيك العافية. صاحبي بيكي دابا قول لي الام ديالك نهار دازت من اللور اش كانت باغا تطفي الكوكوت؟ سير تقود اخويا، فرحتي ليا كري الله يعطي لامك العذاب. سير بغيتك تموت غدا.